Bonjour à toutes et à tous, j'espère que vous allez bien, c'est Sheima et bienvenue sur ma chaîne. Donc aujourd'hui on va préparer les crêpes, لكن هاد les crêpes هادو sont carrément différents على les autres crêpes اللي كنعرفوا. هانتوما اللي كيبانوا حداكم هنا المكونات دونك يا با دو لي يعني لي كريب اللي كنعرفوا نورمالمون كيتصوبوا بالماء وبيان بالحليب هما نورمالمون لا باس الحليب، لكن كاين اللي كيبغي يدير مواتشي مواتشي. بهادو ما كاين ني ما ني حليب، غادي نحتاجوا الماء ولكن غادي نحتاجوا جوست واحد 3 كويير اسوب ديال الماء حتى التالي عاد غادي نزيدوهم. دونك هاد لي كريب هادو معروفين بلي معروفين وشكون اللي كيديروهم اكثريه، وهاد لا غوسيت اللي غنعطيكم اكزاكتومون هما دي كريب اللي هما جابوني وكيجيو بواحد الطريقه اللي هي زوينه، كيجيو منفوخين ان بتي بو، ما كيجيوش كاريمون رقاقين بحال لي كريب اللي مساسين كنعرفوا، ولكن فريمون كيجيو زوينين وكيجيو بنانين. دو توت فاسون لي غوسيت اللي قدامكم هانتوما باردون لي زانغريديون اللي قدامكم هانتوما كتشوفوهم دونك سي فاسيل، ماشي شي حاجه با غون شوز يعني موجودين في كل دار. دونك هنا عندنا جوج ديال البيضات هانتوما كما كتشوفوا، معلقه كويير كافي ديال لافاني. انا عندي هنا لافاني ليكيد دو توت فاسون الا ما كاينش لافاني ليكيد يا با سوسي، دونك غادي تعملوا ساشيه ديال لافاني. عندي انا هنايا معلقه توجور كنقول لكم كويير كافي، ولكن اون تري بون كويير كافي ديال العسل، العسيله حره وبيان العسيله اللي كيتباعوا في جو سي با موا في لي كروند سيرفاس ولا شي حاجه. عندي توجور كويير كافي، دونك كنمشي لكم توجور كويير كافي ديال لا لوفر شيميك او بيان ساشي ديال لا لوفر شيميك. عندي هنايا بيان سور انا واحد ما بغيتش نكثر بويسكو دايره العسل، ما بغيتش نكثر من ناحيه السكر، دونك هنايا انا دايره غير واحد 40 غرام دو سكر. سينون اللي ما كيحبش السكر يضاعف هنايا لو ميل وي ايفيتي كاريمون لو سكر. وعندي 90 غرام ديال لا فارين الترا اوزاج، دونك ماشي شي نوع اللي هو سبيسيال ديال لا فارين. دونك ريسيبيون او فوري غادي نشد البيضات ديالي بجوج، غادي نديرهم هنا فوالا. نجيب une petite cuillère. عندي لا فاني ساشي او بيان كويير كافي. عندي هنا هاد العسيله ديالتي، بون العسل نورمالمون بهاد البرد هذا راه سور لو شون هي ما جامداش، ولكن كتشد راسها واحد شويه. فوالا و اون ميم طون غادي ندير لو سكر. سينون يمكن لكم تعوضوا لو سكر بالنسبه للناس ديال السكر ولا شي حاجه، يمكن لهم يعوضوا لو سكر بالعسل. دونك هنايا غادي نفا غوميي هادشي مزيان حتى غادي يدخل من لي زانغريديون بعضياتهم، غادي يولي لنا بيان هوموجين. فوالا غادي ندير دابا لا فارين ديالتي اللي قلت لكم 90 غرام، او ميم طون الكويير كافي ديال لا لوفر شيميك. اي بان فوالا وغادي نخلط تو دوسمون. بيان سور غادي نزيد هانتوما كما كتشوفوا انا عاد غادي نبين لكم راني خديت واحد كما قلت لكم جات 3 كويير سوب ديال الماء اللي غادي نزيد في التالي، وغادي نغطيها وغادي نخليها 15 مينوت 15 20 مينوت. دونك بيسكو دابا البرد واحد شويش يعني لا طومبيراتور ديال الكوزينه كتكون نازله واحد شويش، دونك دو بريفيرونس خليوها 20 à 25 مينوت. نورمالمون في الصيف وبيان فاش كيبدا يسخن الحال شويش، دونك جوست 15 مينوت اي ابري كنطيبوها. اي بيان سور لي كريب بلا ما محتاج نقول لكم كيبغي واحد المقله كتكون سبيسيال ديالو، يعني ماشي المقله فاش كنديروا لي زوطخ تروك. دونك فوالا هنا 3 كويير سوب ديال الماء. غادي نحرك، انا عطيتكم جوست القياس ديال جوج البيضات، نتوما بيان سور راه كنقولها وكنعاودها، حبيتو تخرج لكم لا كونتيتي اكثر ضاعفوا، يعني غادي تمشيو ب4 البيضات نتوما ماشيين. دونك انا سي اش سوفيزون بور موا جوج البيضات، حنايا ماشي بزاف لينا في الدار، مي بور لي بيتيت فامي او بيان لي كروند فامي اللي عندهم الوليدات وداك الشيء يضاعفوا هادشي. دونك فوالا ابري ما حركت هادشي مزيان هو دا ولا بيان غوميي بيان هوموجين، كنشوفوا لي زانغريديون كاملين دخلوا في بعضياتهم. دونك غادي نشد انا
السلوفان ديالي غادي نغطيه وغادي نخليه بيسكو دابا كما قلت لكم البرد غادي نخليه 20 à 25 مينوت وغادي نرجع لكم باش غادي يطيب. دونك فوالا وخليوه. دونك غنقول لكم انا ا تو سويت ابري 25 مينوت. اي بان فوالا هما دول الكريب ديالنا من بعد ما ارتاحوا 25 مينوت. انا خليتهم 25 مينوت كما قلت لكم على يسار هذا البرد هذا. دونك دابا راني كنسخن لابويل ديالتي وغادي نبدا ندوز نطيبهم ندوزو للطياب. يلا دونك دابا اون فا باسي باش غادي نطيبوهم. يعني كنهزو جوست اون توت بوتيت لوش. انا نوري لكم لا لوش بهذه الطريقه هذه اون توت بوتيت لوش وكنخويو كوم سا وما كنحاولوش ماشي بحال لي كريب كنهزو المقله ديالتنا وكنبقاو كنديو المقله ونجيبوها باش كيتصوب في القناص. هذه لا وكنقصو سور لو شون على الغاز وكنخليوها طيب على الهد. دونك كنهزو كما قلت لكم اون توت بوتيت لوش كنخويوها ما كنسرحوهاش بلا لوش بهذه الطريقه وبيا نهزو المقله ونديوها نجيبوها نو كنحطوها غير هكا وكنخليوها على ما كطيب. اون فوا كتهكر كنقلبوها سور لو شون. دونك انا غادي نكمل مي كريب جابونيز ديالي وغادي نرجع لكم تو سويت في الشكل النهائي. اي بون فوالا حنا من بعد ما كسلينا لي كريب ديالنا لي كريب جابونيز. هاد لي كريب هادو عندهم واحد السميه اللي هي سبيسيال. شوي ديزولي نسيت ما قلتها لكمش او ديبي فاش جيت نقدم لا غوسيت. هادو عندهم سميه اللي هما لي كريب جابونيز دوراياكي. هادو هما لي كريب دوراياكي كما قلت لكم بهاد لي زانغريديون كيجيو كما شفتوها نتوما واحد شويه شغالين بهاد الطريقه هادي وكتجي التعكيره ديالهم والتحميره ديالهم بهاد الشكل هذا. ما كيجيوش بحال لي كريب اللي كنعرفوا حنايا عاديين. يعني راهم كيجيو الا جيتي تشوفوا كياخذوا كتلقاو فيهم غير دي بتيت بول كومسا اللي كيكونوا دوغي في هذا الشكل هذا وكتلقاوهم كتلقى فيهم ديك لا كولور بوضه سورتو من الفوق. دونك لي كريب دوراياكي ديالنا هما دوجدو. دابا شنو غادي ندير انا غادي نستخدم هنايا عندي لو بور دو كاكاوات اي لو شوكولا. يعني انا غادي ندير شي غادي ندير افيك لو شوكولا اتارتيني اي شي غادي نديرو افيك لي كاكاوات لو بور دو كاكاوات باردون. دونك نتوما يمكن لكم ديروا لا كونفيتور يمكن لكم ديروا العسيله يمكن لكم ديروا اي حاجه عندكم ميم بيرلي او بيان كلكو شوز دوطخ. دونك شنو غادي نشد انا هاد الكريبه ديالتي كوم سا بهاد الطريقه هادي. غادي ندير اون تري بون كوش ديال البور دو كاكاوات كوم سا وغادي نطارتينيها باش غادي تصوب مزيان بهاد الطريقه. يعني كيخصها اون تري بون كوش. علاش؟ لان ابري فاش غادي نقسمهم سور دو سورتو بان هاد لي كريب دوراياكي كيجيو غلالين واحد شويش ماشي بحال لي كريب الاخرين العاديين. دونك فوالا غادي نشد اون اوتر كريب وغادي نديرها هكا من الفوق وغادي نحاول هنا في لي كوتي غادي نبدا نمشي وانا كنزير في لي كوتي كوم سا كنشدهم. توت فاسون فاش كيكونوا مازالين سخيخنين واحد شويش راهم كيتسدوا. وانا ماشيه بهذه الطريقه هذه وغادي ناخذ باردون مسخرتي باسكو خرج لينا شويه ديال الكريب ديال باردون ديال البور دو كاكاوات. غادي ناخذ سكينه طارتيني واحد اخر باش غادي ندير الاخر ديال لو شوكولا. دونك هادي سي درناها بالبور دو كاكاوات. غادي نشدو عاوتاني غادي نديرو اون تري بون كويير ديال لو شوكولا طارتيني كوم سا وغادي ندوروها مزيان. لي كوتي سي با لا بين قبيله نوصل لي شويش الكوتي لي كوتي سي با لا بين باش نكون توصلوا لهم. علاش؟ لان ملي كنديروا عليهم اون اوتر كريب دوراياكي كوم سا وكنبغيو نشدو في الجناب باش ما كتخرج لناش ديك لا فارس وبيان هاد لو شوكولا وداكشي من الجناب. دونك انا غادي نكمل بهذه الطريقه. جوج د البيضات لي زانغريديون اللي عطيتكم عطاوني 8 كريب دوراياكي. يعني نتوما الى دوبلتي وغادي يعطيوكم بلوس. الوغ 8 كريب ولكن راه حنا كنقسموهم سور دو. انا دابا نوري لكم بعد الطريقه كيفاش كنقسموهم سور دو ويعني كيعطيونا 16 شي حاجه بحال هكا ديال لي بورسيون. دونك انا غادي نكمل. فوالا هما دو لي دو كريب دوغاياكي ديالي عمرتهم. وانتما بيان سور توجور كيما كنقول لكم القضيه ديال التعميره كتقول لكم كيسيون دو شوا. دونك انا جو كونتينيي لي زوطخ كريب وغادي نتلاقاو ا تو دو سويت باش نبين لكم الشكل النهائي.
دونك اون فوا كملت لا فارس وعمرت لي كريم دوغياكي ديالي كاملين. دابا غادي نشدو واحد لو كوتو اللي هو غادي يكون ماضي مزيان، وغادي نحاولوا نقطعوها في الوسط قبصه تو دوسمون باش كيجينا ديك الميطر ديال لو شوكولا او بيان ديال لو بور دو كاكاوات بهذه الطريقه كما كتشوفوا قبصه. دونك فوالا انا هادو هما لي دوغياكي ديالي، هادو ديال لو شوكولا، وهادو ها هما دو كما كتشوفوا ديال بور دو كاكاوات. جو سي باش كيبانوا لكم مزيان ولا لا. نتوما عمروهم بالطريقه اللي بغيتيو. دونك انا جو كونتينيي وغادي نقطع لي اي فوالا لي كريم دوغياكي ديالنا هما دو بعد ما وجدوا كما قلت لكم مع عصير وبيان مع قهوه وبيان مع حليبه وبيان مع اتاي. كما كتشوفوا هنايا ها هو ديال لو شوكولا اي هذا لو بور دو كاكاوات. Et bien sûr, je vous عمرو بالطريقه اللي بغيتيو. Donc c'est une recette facile, صوبوها vite fait bien fait, ça prend pas beaucoup de temps, les ingrédients موجودين في الدار. juste le temps باش ترتاح العجينه 15 à 20 minutes et après كطيبوها ما كتاخذ لكمش حتى 10 minutes. donc c'est vite fait bien fait, تصوبوها في la dernière minute لوليداتكم بيان الا جاو عندكم ضياف وبيان الا جا عندكم شي حد وبيان الا بغيتو تفرحوا براسكم جوست نتوما. فوالا الكريم دوغياكي ديالنا. Donc, je vous embrasse. À la prochaine avec une autre recette. Et toujours rester avec Sheima Edilis. Et bonne fin de journée.